مجموعة ليست بالسهلة. أنا فعلا هذا القصد. أنا المجموعة يعني إذا كان فيها عمان والمغرب والسعودية، وحتى إن جاء المنتخب اليمني أيضا. المنتخب اليمني شفنا يلعبون بقتالية في الفترة الأخيرة سواء على الفئات السنية أو حتى الأندية. صحيح. فشوفها مجموعة صعبة والله جدا. منتخب المغرب تحديدا يعني منتخب الحقيقه الان قاعد يعيش الامجاد. طبعا سيلعب بتشكيله احتياطيه المنتخب المغربي يعني. بغض النظر انا اعتقد حتى الاحتياطيين لابد انهم يحاكون ما يحققوا المنتخب الاساسي وما عاد به منتخب الشباب. اعتقد الكره المغربيه عندها مشروع لا يبنى على اسماء معينه وانما يبنى على المجموعه بشكل عام، واستطاعوا انهم يصنعوا كره لهم الحقيقه. منتخب حتى في الدوري المحلي معروف العناصر المغربيه بناء على اعلى مستوى. المنتخب العماني منافس لك يلعب معك بنفس التنافسيه والشراسه المعروفه على مستوى الخليج. منتخب اليمن يتطور، وفي مباريات امام المنتخب السعودي دائما عنده حماس عالي جدا. اعتقد مجموعه صعبه واختبار مهم جدا اذا استطاع المنتخب انه يتجاوز المجموعه. بعتقد بعد كذا انه تبدا افكاره وطموحاته تزداد وتزداد، وهذا هو المطلوب ان شاء الله باذن الله تعالى. ان مثل ما سالم متفائل ان شاء الله ان في يوم من الايام بعد في هالبطوله ان نحتفل باذن الله ان شاء الله باذن الله تعالى. يعني انا اتخيل انه وامنيه ايضا انه خليك كذا بس تتشكل شخصيه المنتخب يعني في كاس العرب مع هالفريق بطريقته وبتكتيكه والمباريات المتتاليه والمجموعه والتاهل الى ادوار متقدمه. مجموعه يعني يمكن المنتخب المغربي هو الاقوى فيها، على الرغم من انه المنتخب المغربي راح يشارك يمكن بمنتخب بي. المنتخب المغربي الاول يشارك في افريقيا. صحيح. ما اظن انه راح يشارك في هذه وراح يشارك في هذيك الا اذا طعن بعض يعني الاسماء ببعض اللاعبين اللي ممكن يحتاجهم ويتاكد على جاهزيتهم. نعم. بس شفنا منتخب المغرب في كاس العالم، حقق كاس العالم للشباب. نعم. منتخب الاول المنتخب المغربي منتخب جدا قوي، فاذا كان خليط ما بين الاثنين احنا ممكن نعاني بشكل جدا كبير. يعني انا البطوله بهالطريقه بخليط المنتخب المغربي نعم انا اشوف انه يفترض انه يروح بلعيبه ركائز ولعيبه يحتاج انه يجربهم على اساس بطوله افريقيا اللي هي اهم بالنسبه له عن البطوله العربيه. شاهدنا البطوله العربيه الاخيره اللي كانت الظاهر برضه في قطر. بس لا المنتخب المغربي بيشارك يعني ترى في مدرب مختلف. يعني هو اللعيبه اللي بيشارك فيها بكاس العرب هم اللعيبه المحليين اللي يلعبون في الدوري المغربي، واللعيبه اللي يلعبون في الدوريات الخليجيه، فلها مدرب مختلف. يعني الان المنتخب المغربي الان عنده معسكرين، معسكر المنتخب الفريق الاول ومعسكر المنتخب الفريق اللي بيشارك البطوله العربيه. لو ترجع لكاس العرب، ظاهر كاس العرب كانت اللي اقيمت يا في الامارات يا في قطر. طيب. اخر واحده. التنافس كان جزائري مغربي تونسي. نعم. وكان فعلا زي ما انت قلت اللعيبه اللي كانوا مشاركين هم اللعيبه اللي مشاركين في اغلبهم في الخليج، وكانت منتخبات صراحه مبهره. خلينا كذا نسبق قبل المباراتين التجريبيتين وقبل ما نشوف شكل المنتخب باللي شايفه بالاسماء الموجوده مع رينارد، قادر في كاس العرب